تشيز كيك اللوتس من ألذ وافخم انواع التشيز كيك اللي ممكن تجربوا. عاد فوق هادشي كامل ساهله مهله. بالنسبة للمقادير غتلقاوهم مكتوبين لتحت. كناخذ واحد الباكيه ديال البسكوي، غادي نقسم منها جوج نخليهم للتزيين، كنطحن الشيء الاخر ومن بعد كنزيد له الزبدة ونعاود نطحن وكنقص شوية للتزيين. كنقاد داكشي في cercle وكندخلو للثلاجه، وكناخذ واحد 200 غرام ديال الكريمة، كنزيد لها ال vanille، السكر، كنطلعها بحال هكا ونحطها على جنب. كناخذ جوج باكيات ديال الفرماج الكريمي اولا جبن الكريمي، غادي نزيد له نص قرعه ديال الكريمة ديال اللوتس وكنحرك داكشي مزيان، ومن بعد كنبقى نزيد الكريمة شوية بشوية حتى كيتجانس ليا داكشي، وكنزيدو على البسكوي وكندخلها للثلاجه واحد ساعتين كتشد في راسها صافي. وكنجبدها كندوب داك البقية ديال الكريمة ديال اللوتس في حمام مريم وكنضيفها بهاد الطريقة هذه صافي باش كتقاد ليا وكتجيني ساهله. كنعاود ندخلها للثلاجه واحد 5 السوايع على الاقل وكنجبدها صافي، وكنزينها بداك شوية ديال الكريمة اللي بقات ليا وداك البسكوي. الصراحة راه كتجي واعرة بزاف، غير جربوها بالصحة والراحه.